السبب. سيد اني برايك. برايي إيه؟ انا اضيف على اللي اضافه سيد امير. بدور لك سيد. انه السبب بالاهل. صح. شلون يعني بالاهل؟ يعني اطفالهم هم ما ملحقين على زمن الطاغية. صح. تمام؟ تمام. ومجدوه. صح. وبقوا يمجدون، وتلاحظ اللي مجده لو مواليد 2003 والتصاعد. خوش. ما ملحق على ال story، شايف ستورياته من يحكي بالمحكمه. هاي سيد سدوم لو ايه شنو؟ والله ملحق على ستورياته من يحكي بالمحكمه. صح. او من يستعرض ببطولاته وهاي الاشياء. او خلينا نقول هاي طلعت هسه الموضة الجديدة مال التيك توك. اي هي هاي وكذا والتصميم. فتراويهم الشخصية الظالمة، احنا مثل ما نشوفها يعني بتاريخ العباسيين، يراونا بتاريخ العباسيين انه الحكومة العباسية، الدولة العباسية هي المجاهدة، هي اللي اقامت الثورة وكذا، ويراون الامام يعني ما له دور غير انه طالب بالعدل وانسم واستشهد وانتهت وبس.